سلام، كراكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. Bonjour، bonsoir، au revoir، bye bye. Ça y est، وصلنا لنهاية الفيديو. العمارة تاعي، توحشتكم بزاف بزاف بزاف. هادي شحال ما درتش معكم فيديو، راني حاسه روحي بلي سامحه فيكم. اليوم راه عندي عرس، alors غادي نديكم معايا وغادي نحضروا العرس مع بعض. هني هني الكوافه اللي كوافر شعري خسرته، normalement راه مش تشعطت شوية parce que كان مغونفلي هكذا كي جيت باش نلبس الفوقية. و maquillage by me بودروم بير. روحوا معايا. الشوفير يستنى فيا، رايحة نروح عند راجلي. غادي نديكم معايا. شعري بدا يتخسر يا ربي، راه هذا ما وصلش للعرس. غادي نمشيو مع بعض، نفوت على راجلي نديه معايا او معايا. تشكر. شكون اللي يجي معايا، شكون اللي نديه معايا. كما راكم تشوفوني راني واجدة وراني في الطريق ومانيش عارفه لا عجبكم المكياج. راني حاسه روحي شوية over parce que ما بغيتش ندير المكياج كاع كيما هكذا، بصح العرس باينة بلي خاصك ديري مكياج. اللي يمشي للعرس خاصة يتقرط. انا نتقرط قبل ما نتقرط. بصح انا عراسهم مع 8 jusqu'à 12 تاع الليل، alors ما غاديش نتقرطوا. بقى معايا حبوباتي. العمارات هاني وصلت، غادي دوكا نوري لكم la salle. ها معايا. Alors راني وصلت. اول مرة في حياتي نوصل مع الوالا. معجزه راه عندي اليوم. دائما ملي نعقل على روحي وانا retard retard retard. اليوم انا ني مع الوالا ولا صرا خاوية. العروسة تاعنا راها جاية، نقول لها هانا الف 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 مبروك، ربي يوفقك ما تتمناي والله يسخرلك ان شاء الله. انتوا اخواتي وانا الجمهور. عقبه كاع البنات ان شاء الله اللي مازال ما تزوجوش، نقول لهم ربي يوفيكم ما كنتمناو، يعطيكم على حسب قلبكم ان شاء الله. واللي واللي ما جابش الدراري ان شاء الله نقولها ان شاء الله ربي يرزقك الدريه الصالحه ان شاء الله. تصبحوا بخير وتهلاو في رواحكم ونشوفكم في غير فيديو. تهلاو في رواحكم ونقول لكم كيما مداري نموت عليكم، نشوفكم في غير فيديو. Bye bye.